السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مضى قرن من الزمان، قرن كامل من الزمان على سقوط الخلافة الإسلامية، الخلافة المتمثلة في الخلافة العثمانية في الأستان. منذ سقوط الخلافة الإسلامية جربنا كل شيء، جربنا الشيوعية وجربنا الماركسية وجربنا الاشتراكية وجربنا الرأسمالية، جربنا الليبرالية، جربنا البرنجانية، جربنا كل حاجة، والكل دايما بيخوفنا من عودة الخلافة الإسلامية، وبيتهم كل من يحلم بعودة الخلافة الإسلامية بالتخلف والرجعية والعودة إلى الوراء وما إلى ذلك. لكن كإنسان بسيط صراحة بنظرة بسيطة جدا شايف إن إحنا لم نجني منذ سقوط الخلافة الإسلامية ومن كل التجارب اللي جربناها لم نجني إلا التخلف والفقر والضعف والمهانة والذلة، وصرنا في قاع الأمم. بعد أن كنا نحكم العالم أصبح الطفل العربي يولد فقط ليموت، ليموت في القصف، ليموت في البرد، ليموت من الجوع، ليموت من المرض. أصبحنا لا نملك أي مقومات للتقدم وللرقي، لا نملك أي أدوات للتحرك إلى الأمام سنتيمتر واحد. لو بصيت للأمة بتاعتنا كلها بتصنع إيه ولا أي حاجة، بتصدر إيه ولا أي حاجة، لشوية النفط اللي سرعان ما سينتهم تنتهي الأمور. إيه مقوماتنا، إيه مقدراتنا، إيه إنجازاتنا منذ أن سقطت الخلافة الإسلامية؟ صراحة رأيي شخص بسيط ماليش أي اتجاهات سياسية ولا خبير في أي حاجة، إن احنا لم نجني أي شيء، أيدينا صفر. والله إن الإنسان لا يأسى على هذا الحال لهذه الأمة، وليس هذا ما تستحقه هذه الأمة. وإن كانت عودة الخلافة الإسلامية لنحكم العالم كما كنا نحكمه تخلف ورجعية، فأنا أعشق التخلف والرجعية. وإن كان أحد يستطيع أن يعيدنا إلى 100 سنة مضت، ما له إلا أن نقبل أيديه وأرجله. رحم الله الأمة الإسلامية، ورحم الله الخلافة الإسلامية، وأعاد الله لهذه الأمة عزتها ومجدها، وأذل الله أعداء هذه الأمة، أعداء الخارج وأعداء الداخل، كل المتآمرين وكل المتكالبين على هذه الأمة إلى مزبلة التاريخ. ولتبقى هذه الأمة عالية رايتها في سماء العزة والحرية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.